علاش لالا؟ تفهمي في الميكانيك انت؟ لكن جيت نفهم ما نطلعش في carcasse تاخذ بينا في شطر الثنيه. بالله؟ يا فوزي يا اخي، تو الموتور كي ما يتصلحش نوحلو هنا. انا خموس، انا كلمنا remorquage وجاي في الثنيه. بالله زيد الزومر مليح. انت اللي بالك تتصرف، ما يهمنيش فيك ولا زعيم كنت تقبض في الفلوس. ايش بيك تتقبح برشا انت؟ إيه لا، نقعد نتفرج فيك وكان لزم نصفق لك حتى لين ربي يخلص وحله. استنى مدام، تنولدوك احنا وكان لازم نختاروا له اسم مزيان. وراس ولدي يوسف اللي مازال ما تولدش نزلت تعود نصنك لما نخرجهم لك، فهمت؟ اسم الترب. اختك منها ولية ولية ومرزنا. بالله تصرف معاهم وحدك يا فوزي. ايش معناه؟ ماشي في بالك عقبت علينا تمشي بينا شوي في البحر ومن بعد يجي الحاكم يهزنا تقسموا الفلوس. شوف، عندك حلين: يتصلح الخردة يا تهبط من السقف ما حسناش برايس. في من الاخر يتكل مش باش تحرك السقف باش يسيل الدم. ايش بيك تراس؟ حكاية فارغة، الحكاية الكل فيها القطعة هذه، قطعة واحدة حتى نبعثها للحوت يصلحها. باهي هكا شد مضربك وزلقتك ما عادش تحلها. كل واحد يشد مضربه، وفهمنا ولا ما فهمناش؟ واللي ما عجبوش ينجم يعمل غطسه يوخر تالي. واضح؟ نترجم لك سيادتك.